اهلا وسهلا البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير والنعمة يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم يا ربي. اليوم بديت معاكم التنظيفات، ما عنديش تنظيفات كبيرة راهي البنات. نظفت معاكم الصاله اليوم والكوزينه déjà نظفتها وما صورتش معاكم للاسف، خاطر ما ناخذش راحتي الحق يا ربي، ما ناخذش راحتي. الكوزينة ماكم تعرفوا معناها طبس واعمل مروات لوطه واطلع الفوق واطلع فوق كرسي وندرى شنو، ما ناخذش راحتي وانا نصور. عملتها وحدي، نظفتها ونظفت ال four وكل شيء والحمد لله كملتها. قلت خليني نشارك معكم الصالة، راهي نظيفة déjà هاكم تشوفوا على عينيكم ما فيها حتى شيء، هي نظيفة خاطر انايا كل اسبوع ننظف، ديما في ال week-end نعمل تنظيفة للدار. déjà حتى امها وين نكلمها تقول لي يا اخي اش تعمل، نقول لها راني ننظف، تقول لي يا بنيتي يا اخي شكون يمسخ لك وانتي كل جمعة وانتي تنظفي. اما انايا الحق نحب ديما الدار نظيفة وممسوحة والكل كيما نسا الكل. نظفتها هي تنظيفة معناها بالقدا، مسحت وكل هيك ارتحت منها. وان شاء الله يا ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا ربي، وان شاء الله نصيمو بالصحة وبالعافية، وربي ان شاء الله هي يفرحكم الناس الكل ويعيشكم الناس الكل على l'abonné وعلى ال like. ومرحبا بالناس اللي دخلوا عندي جدد، ومرحبا بالناس اللي déjà عندي من قبل. وان شاء الله فيديوهاتي يكونوا عاجبينكم، وما تنسونيش ديما اللي يتفرج تويك وصل اللحظة هذه ما ينساش يعمل like، واذا كان مش مشترك في القناة يشترك في القناة، ومرحبا به معنا مع عائلتنا الصغيرة. ان شاء الله تكبر يا ربي، وان شاء الله بكم راهي القناة تكبر، وان شاء الله ربي يسهل في اللي فيه الخير يا رب. وينكم انتم شنو عاملين؟ ان شاء الله حتى انتم عملتوا قضيتكم، وان شاء الله ثم عباد كملت هي القضية، ثم عباد كملت لها برشا. انا بحكم كان في ال week-end معناها نرتاح والكل، هذاك علاش معناها كملت قضيتي ال week-end، ما نجمش في وسط الاسبوع خاطر حكم نخدم والكل. لما نسالي في الدار ثم اللي مازالوا حتى ما بدوش ينظفوا، ثم عباد تخلي لاخر لحظة تبدا تنظف والكل، اللي عندهم صغار خاصة يمسخوا والكل هيك تخلي لاخر لحظة. اما الحمد لله معناها اني كملت وما عنديش شكون يمسخ معاه، كيما نحطها الحاجة تبقى، الحمد لله على كل حال. وعطيتها مسحه وريتكم produit مسحت بيه فوح يعجبني. وشنيا الطقس عندكم؟ احنا ليامات هذوما طقس محلاه محلاه، ربيعي شماسه ما شاء الله. ثم عباد تحضر حاجات رمضان، نعرفش انتم حضرتوا ولا لا. انا الحق ما في بالي تنحضر وما زلت ما نعرفش الحق نعمل حاجات ولا لا. يعاونوا هكا المراة اللي تخدم والكل، ماكش تتبطلي انتي راك تتروحي وتطيبي وكل، اما ما يعاونوك شوي حويجاتك تكنجليهم. حق ما زلت ما عملتش انا وما ندريش نعمل ولا لا. وربي يعاون كل امرأة في الشهر الفضيل، خاطر بصراحة تبدأ تخدم البرة وتخدم في الدار وكان عندها صغار. الله ربي يعاون كل امرأة ويكون في عونها يا ربي، وإن شاء الله كل شيء بأجره. راه استنوني إن شاء الله في فيديو جديد ليامات الجاية، إن شاء الله تو نخرج نقضي بها معاكم قضية رمضان ونشاركها بمعاكم ونوريكم بلايصة تنجموا تقضوا منها، خاصة العباد الموجودين هنايا في باريس ينجموا يقضوا هنا. ما شاء الله كل شيء موجود وكل شيء متوفر في فرنسا، مش كيما انا كنت في ايطاليا قبل، ما فيها حتى شيء، ما ثمش حتى حاجة، ما ثم حتى حاجة تخص تونس ولا رمضان ولا. تحسي ما ثمش حتى شيء، تحسيها بلاد أوروبية بالحق. أما لهنا ما شاء الله كل شيء متوفر، الأسواق تلقي فيها كل شيء، المجازانات ثم مجازانات نتاع عرب تلقي فيها أي حاجة تحبيها وتشتهيها. إن شاء الله ما تحسيش أقل شوية غربة تحسي ماشي كما كي تبدي في بلاد أوروبية ما فيها حتى فيهاش برشا عرب وما فيهاش مجازانات نتاع عرب وكل، تحسي بالحق تحني للبلاد وتحني لريحة البلاد الحمد لله لهنا أبرك معناه كل شيء متوفر لهنا، ما تشتهي حتى شيء، تشتهي كان تشوفي عائلتك وتشمي ريحة بلادك هذاك هم باقي ما بقى الحمد لله كل شيء متوفر. هنا يعني رجعت الزربية، ما شاركتش معاكم، رجعتها وعملت حطيت الطاولة زاد بدلت، كنت عاملة أصفر مغطية بيه الكنابيت، بدلته orangé، أوه استغفر الله، بدلته rose، orangé ضربة واحدة بدلته rose، قلت نبدل شوية أنا gris و rose. بالطبيعة هذاكم شريتهم من شيين، أي حاجة نستحقها توكا شيين ما تحيريش معناها direct تكماندي وتجيك للدار. وتو ما عادوش يبطو كيف ما قبل، تو أي حاجة تستحقيها في أسبوع هكاكا تجيك، ما يبطوش. ما تنسوش ال like وال abonner فضلا وليس امرا عاد وبدلالا ندلل عليكم. وعملت حويجات هكايا ديكور رمضان، حويجات عملت هكا نصنع في جو في الدار، خاطر كان ما تصنعيش جوك وحدك راه ما يصنع لك حتى حد جوك وما يخمم فيك حتى حد، ولا اذا خمم في روحك هكا. وقولوا لي البنات شنو هي نوعية الفيديوهات اللي تحبوهم، وكان تحبوا عندكم موضوع تحبوا نحكوا فيه، عندكم استشارة هكا ولا حاجة نجموا نحكوا فيها، وإن شاء الله نعاونكم باللي نقدر. الأيامات الأولى في رمضان إن شاء الله نكون نخدم، وإن شاء الله أجواء العيد وتحضيرات العيد إن شاء الله نعود في الدار ونحضر بمعاكم ونعمل حلو بمعاكم، وتلقوني متفرغت لكم من 15 يوم إن شاء الله الأخرى تاع رمضان إن شاء الله نكون معاكم، ناخذ فيهم congé وتلقوني في الدار إن شاء الله، ونعمل معاكم فيديوهات مزيانين كيفكم. هنا ça y est هاني كملت وهاني مبخر عليكم وهذيك الصالة كملت، وإن شاء الله يا ربي نتقابلوا في فيديو جديد.